سلام سلام زخبركم تخاتلتي انكو بدحن مصاهم ناب شكورينا غالس مرا إرتريان ميديا كميك انيكم كل خاتكم صبقاتي انزق ابهير مسكن بتعم صبق الله حراين بار كل جزء كم تفلطو مالتيو ابزاناتي channel مسكلت سرحي اند حركي الى كلت فيديو انت زيكي الى حانت فيديو اب سومون بزعبا طعنا بزعبا هافتي بزعبا زمدناتات بزعبا وشطاوي حغوسنا بزعبا سنه صباقه قربتن صغرن بزعبا بيزنس سيلف جروز كومو دما محبراوي غدايات ابتنهنا حبرتسب مالتي سمونا وخمصالكم كفتني حراين بار نتوم حانت جيزي كلت جيزي ولاون سلست جيزي ريهم لايك زغبركمني شير زغبركمو سبسكرايب زغبركمو يحواتي معري كلاتكن دق انستي حواتي دق تبعتي حواتي يقني لي انا بتعمي نخلاتكم زفتوكم زخبركم نزا channel كتعبيو لي تفتنو زلهم بتعمي كاب لبي يمسكن حراين بار لما عالتي حانت بتعمي أقداسيت زخونت أرستي أحيز مزي إزلهو حجي ود تبعتاين دحركونكا أيتخيد ويت تسنا حزي بتعمي مهاريتا تتأمكا قوال نستيت دحركونكا خاني كوفلا أبتصبو سمعية أخي مخنياتو ويا بهيوتكا أقاط إماتك الله ويكا أني بحجة تقاط مكي سلتخ مالتيو سلازي كوفلو تصبو كنعللينا نايزا حج زبلاخ اني سميعكم مالتيو اسخات كننك اني قدم حجي كمزا عينت تمكرو اندحر اغاطيمكم كوينو كمزا عينت سبت فلط اندحر كونكن اب هيوتكن يكون اب زمادكن اب غربابتكن اندحر الله خا اسخات كونو ناتاتكن تمكرو صحاف عليخ مخنياتو كل جزء از بلاتفورم بشم شكورينا غالس مراي خدمبر از بلاتفورم زي ناي كلها ناي سلازي انا زكونه ايديا امتي اكزارب كلخو ناتاتكم حساب ناتاتكم رئيتو خاني اب تحتي صحافه لي خنزن حواتي حراين بار كيدونكو ليتس جو نفتا ارستنا حراين بار لما علتي حزيا مت ازلخو ارستي بزعبا حانتي قدامينا أديا قدم حجي نجركم نيري أبزي فيديو كيتكم رأيوا أنا تيك توك يبلين فيسبوك يبلين ولا حانتي يبلين حانتي بلاتفورم زفت وزلهني إزي يوتيوب رايا يوتيوب كأزفتوا أبزي أقليس لكم كيتكم رأيوا مريز اتنعي زليني كونتنت سلد سمع مالتيو زيد لهو تجديده سكرول سلازي قبرو مالتيو جن كاب تيك توك زمتقوه مالتيو اب يوتيوب حدا قرصرا زمتقوه سبات يرئي كرؤ خلخو بقدماي حنتي نئشتلي نجر مسراخو مالتي اب حنت كليب مسراخو بتعم سنبيده بدحريقو ناب كالي ناي يوتيوب فيديو ريون نتا نجر قليليا مالتيو اذا نجر زي اخاني كسبيتي تعدت بحال بأفاق تزاربو مسمعه بتاع مسنبيده مخنياتو نورمالي إلوما قلع عيفتوني كافتنا يتسب أف كسمع عزدلي سلازي كافتنا يتسبيتي أف مسمعه قدمي حجخ قبل بيزنا برس لزخوني كزاربو اللوس لزي حسب النبركو مالتيو مزيقا أقات أمي عد الرخيبة كزارب الله وسيني مالتيو إذا قدايزي لك كافت تابو دبهال ويكا نوري زي بهال حبرة سبنا دي الزاربلو جنك أني ولا أبهيوت كلها نعيوخو نمبر أبهيوت حد سبات زقات امسل زخونة إذا بلاتفورم زخاني كم تعنت ويزبالكوهم بزحر استتات إن الزاربلو إهن مهن إنبللو كابنا حدنا نمهارلو سلزخونة بز مخنياتي حزي عمت إزلخو حراين بار إزقا بيهر مسغن كم كل سب مالتيو ناي بوزح قانقاتات كإلت سلزلن مالتيو حادة كافت كإلت ناي قانقا زلني أم حرنياي حجي أب تيك توك اتنطف عندنا أب يوتيوب اتنطف تفلطان تفلطوان تخونيهم إذا جيجكيا تبهال أده حنت قوال نستيتي أدوني مالتيو أب أولا بوزح عمت أنا خبز فلط أطري بمرأيسي
ከባቢ 7 ዓመት እውን ይገብር የኻብ ድሪኣ ማለት ግን ኣይከታተላኒ ኩሉ ግዜ ቲክቶክ ይብለይ ከምቲ ዝበልኩም ሕልፍ ኢለ ግን ገለ ነገር ከተምጽእ ከለ ከምዚ ራዲካል ዝኾነ ዘረባ ይሰምዓየ ማለት ወይ ከዓ እንታይ ትብል ደላ ይብለ ሕጂ ነቶም ዝረኣኹማ ሪኢኹም ኣለኹም ነቶም ዘይረኣኹማ ከዓ እዛ ጂጂክያ ትበሃል ናታ ሊትል ቢት ላይፍ ስቶሪ ክዕልለኩም ማለት በትሳትብሎ ማለት እምበር ኣነ ይፈልጣኒ ክልተ ውላድ ኣለዋ እታ ሓንቲ ሳምሪ ትበሃል ጓል 25 26 እያ እንደገና ከዓ ናቲ ትበሃል ከዓ ወዲ ኣለዋ ማለት እዩ ኣብ ጀርመን ምስ ሓደ ጀርመናዊ ኢንጂነር ትቕመጥ ነይራ ሕጂ ግን ሰብኣያ ምስኣ ከም ዘየለ ፈልጥ ግን ኣሎ ዲ ብህይወት እንደ ዓበይቲ ዲ ደሎ ወይስ መይቲዩ ሓቂ ዘረባ ዝፈልጣ ነገር ይብላ ዘይፈልጦ ነገር ከዓ ክዘረባ ይክእልኒ ምዛ ጓላ ግን ናብ ጀርመን ምስምጽኣታ ማለት እዩ ካብ መጀመርያ ቅድሚ 7 ዓመት ኣነ ካብ ዝፈልጦ ወል ሓንቲ ስምምዕ ኣይነበረንን ሕጂ እታ ጓላ ማለት እዩ ካብቲ ገዛም ናይ ዲኣ ዝነበረቶ ወፂኣ ኩሉ ግዜ እንድበኣሳ ማለት እዩ ዓርኪ ፋን ድበሃል ዓርኪ ሒዛ ማለት እዩ ምስኡ ተቐሚጣ ክልተ ቁልዕቱን ወሊዳ በዓልቲ ሓዳርያ ኢንፋክት እታ ሳምሪ ትበሃል ጓላ ብጣዕሚ ስማርትያ ቢዝነስ ውማንያ ስለዚ 3 ዩቱብ ቻነል ፍርቂ ሚሊዮን ልዕሊ ፍርቂ ሚሊዮን ዘለዎ 3 ቻነል ኣለዋ እሳን ሰብኣያን ማለት እዩ እዛ ጂጂክያ ትበሃል ኩሉ ግዜ ናብ ዩቱብ ናብ ቲክቶክ እንዳወፀት ንጓላ ቀጻልያ ትጸርፋ ንሰብኣይ ጓላውን ነዝፋኒ ቀጻልያ ትጸርፎ ሕጂ እዚ ፋኒ ድበሃል ሓቂ ዘረባ ወልሓንቲ መሊሱላ ይፈልጥን እዩ ሓሟተያ ትኸውን ደላ መሊሱላ ኣይፈልጥን እዩ ሰሚዕዮ ይፈልጥን እዩ ክምልሰላ ኢንፋክት ጓላ ትምልሰላ ክትጻረፍ ከላ ጓላ ትምልሰላ ሕጂ እቲ ካልእ ጸርፊ እቲ ገለመለ ኦፍ ኮርስ ስለዘይዕበየታ ክሰማምዓ ኣይክእላን ይኾና ምክንያቱ እታ ጓላ ምስ እንዳቦኣ ይዓብያ ምስ እንዳቦኣ ናብ ሓጓኣ ይዓብያ ምስታ ጂጂክያ ኣይዓበየትን ስለዚ ኦፍ ኮርስ ፍሕፍሕ ዘሎ እዩ ግን ለምቅነ በኣፋ ክትብሎ ምስ ሰማዕኹ ምክንያቱ ኣነ ዝወረ በለካለ ከዓ ኣይሰምዐኒ በኣፋ ክትብሎ ምስ ሰማዕኹ ግን ብጣዕሚ ሰንቢደ ስለዚ እስኻትኩም እቲ ዝበለቶ ክትሰምዕዎ እሞ ምናልባት ኣብ ህይወት ክንዘጋጠመክን ኣሕዋተይ ኢቭን ኣወዳት ከምዚ ዘጋጠመኩም ነገር እንድሕራሉ እዚ ፕላትፎርም ናታትኩም ስለ ዝኾኑ ንዓኻትኩም ኢለብዚ ስለ ዘለኹ ማለት እዩ ከምቲ ዝበልኩም ሽኮሪና ንሽኮሪና ይኮነት ናብ ዘላ ሽኮሪና ንዓኻትኩም ኢላ ስለ ዘላ ማለት እዩ ኣብ እስኻትኩም ከዓ ኮመንት ርኢቶ ዝኾነ ደስ ትበለኩም ክትጽሕፍሉ ማለት እዩ ሕጂ ኣብዚ ለምቅነ እንድሕራ ዝተውዒልኩም ኣለኹም ኮይኑ እቲ ዘረባ ብመን ተላዒሉ እዚ ኣሌክስ ድብልዎ ኣሞራ ሰማይ ዝብልዎ ቆልዓ ወይ ወዲ ማለት እዩ ምስ ሓንቲ ዴዚ እትበሃል ኣዲኣ ሓበሻ ኣቦኣ ኣሜሪካዊ ማለት እዩ ኣብ ቲክቶክ ያሳውን ትነጥፍ ማለት እዩ ተፋትዮም እታ ኣደ ዴዚ ግን ኣይደለየትን እቲ ኣዴዚስ ምስ ኣሌክስ ክትከውን ማለት እዩ ሕጂ በዚ ዝመፀ እታ ጂጂክያ እዚ ጉዳይ ዝስኒ ከም ናይ ሳምርን ፋንን እዩ ገሌላስ ትዛረብ ነይራ ሕጂ ነቲ ፋኒ ዝኸውን ዘሎ እኒ ጓላ ሰብኣይ ጓላ ማለት እዩ ጓለይ እኮ ብጣዕሚ ስማርትያ ጓለይ ምህርትያ ጓለይ ቁመታ ነዋሕ ጓለይ ጽብቕቲ ፋኒ ግን ፈዛዝዩ ሕሙምዩ ከምኡ ይበሃልን እዩ ግን ከምኡ ትብል ሕሙምዩ ፈዛዝዩ ደንቆሮዩ እሳያሰብ ጌራቶ ብባሕሪ ዝመፀዩ ተረፍ ዓሳዩ ገለ እንዳበለት ትዛረብ ሕጂ ዝወዲ 7 ዓመት ወላ ሓንቲ ተዛረበን ሓቂ ዘረባ ኣነ ሰሚዐየ ዘይሰማዕኮ ሰሚዐየ እንትበልኩ ነውሪ ሕጂ በቐዳማይ ግን ኣብ ዩቱብ ወፂኡ ካብ ድሕሪ ሕጂ ሽመይን ሽም ስድራይን ከይተልዕልኒ ንዓይ ኣዋሪድክ ስድራይ ኣዋሪድክ እዮም ይኸይ ድሕሪ ሕጂ ኣነ ብሕጊ ዝመፀክ ምስ በላ እታ ብሕጊ ምስ ሰምዐት እንታይ ላቶ ወፂኣ ኣብ ደገ ማለት እዩ ጓለይሲ ስምዑ ሰባት ሎሚ ሕማቅ እዋን መጨረሻ እዋን ኢና በፂሕና ዘለና ጓለይ ጥንስቲ ኸላሲ ኢላ ኣብቲ ታሽሙ ወፂኣ ቲክቶክ ወፂኣ ትዘርብ ዘላ ብቲክቶክን ዩቱብን ያተመሓላልፎ ደላ ጓለይ ምስ በኽሩ ጓላ ጥንስቲ ኸላስኒ ንገዛ ንዕኻ ሕርሰኪ ኣነ ኸኣሌክ ኢልያስ መፂኹም
قالي لعل شمونت ورحت أنستي أم محراسة سلزنبرت ورحت ريفوا سلزنبرت عرب مدريانيرا أب عرات ديك إسا خلا تقالي تبلا الله أنا خاني دريع مش تفلتوا إخنس دريع زرق بجامع كم أتخدينه درهون دا سرحكو خلقو أبكشنه إسخاها خمس جيرات ملكت إسخاها أبزو خفيلك خلقان تاي مالتي بجحري أبسالون مالتي خفيلك خلقاسي نبرتك أو سيخاس أرئي خمني واتم سبات واتم حوات بقلبا بلو سنبيدكو أنا سوسو مسمعوس أبسالون نيرس كابسالس نبعرات وريده مغنياتو زيئة أدو إياهم أتبلو زلا مغنياتو نحنا نفلت أببهلنا أدي خاسي نساب آيكا كمدو إياتون ودي ياتبلو أرئي خاني نبرتكا سني نتا قوالان تايلاتا نبرت ساب آيكا سني حبرو قوماتو كمي كم دمسلسي كله اتديتيل زرزرس كنقرك خيلي أب شو عنتاي لقت مسرع أخواسي سنبيدة خزيزة نتدرهوز قبرو نبركو أقواريزة كيدة كدانيك أيرا نقوالي كواتس نفاس كواس سديلة دك إساس لزنور تاقوالا مالتي نفاس كواس سديلة نودي نتناتي زبها الودا اللواندي بوفت جرمان اندي أطقمت نناتي دويلة نجيريو بس خاص نونو ماما عينخ خيكون تقاقي خالي ريخ خيتخوني إلوني أنا خانونو أي تجاوبهم أسي absolutely ريئيو إلي عندنا خان خلت يوتيوبر كدويلة نجرين ندي ونعد دويلة نجرين نحواتي ونجرين إزي قد مشوعات عمت قالي بخرا ولادات أنستخلا زجبر كاي أنا جن أوشت أي عقيريو نيرة حججن يوتو الله ما أنت سامر ختفلتي إلى كزاريبا أتم سبات أدن تاي مالدي ولادي تنتاي مالدي I think بتي أنا زفلتون إسخاتكم تفلتون ولادي مالت زولدت كات رايزة كونه أدهوينا زعبيتك زعليتك صبقناتك تدلي حدارناتك تدلي ولادك تدلي مسب أيكا نزل ألم بحسب كتنبر حدار كتقبر الله اتدلي صبقك عوتك اتدلي يا أدي جن إذا جيجيكيا كبكيد ما تحيزا نقوالا بالدعمية تقنقالا كل جيزي كتفاتحهم أنا كابدو سمعو بجاكا نجر انت دي كوينو زي تبلو نجر يبلا بجاكا حما انت دي كوينو نتودس كل جيزي كتتعرفو كتواردو كتتحوتو كلهم دك أحد هاجر نديو نعي ولا حانت زملكتنا نجر يلن جن كم زون أبقاتو من دحر حاليس أبانا ون كهلو يخيلي وسلدين الزاربو اللو إينا سلازي بخوم إزي على إلي يودلهم من الوقت وقت شكورينا أمنا هنا يلنقل ختبلو تقولهم قل الله بنجور سلازي الرئيس خمزي لا سلازوات أدى اللامبر الله أب كل هنا انت ديلة أب ساحتس أيس أنني حيزان دساق هذا لو دك أنستيو بوزحات كهلو أخلين كمزي عينتك أنا أدى توكسيك أدى مرزام أدى نارسيست أدى أنا بحاليت أدى بوزحات اللوه جن اتندك ان حقيفا أورد من أسوق سلازبلاين سلازي كمزي عينت أدسي انتي تقبع إزي أسكتفالا لي عيلا حوخيلا موخا أني بعلت حدان كلت تقول عتزلوم دحر شو عت عمسي حسابو مو كمزي نقر كتمت امخا أماس ميديا بخلتيو عيدانو كمي كمزي قبرو أنا أيفلت أني تيك توك سلازي بلاي قن بتحد بتيك توك بتحد بيوتيوب اندا قبرت أما حلاليفات عسابو حزبي إثيوبيا لعلميتن 20 مليون نحن كمان إيرتراويان سمعنا جي إيرتراويت إثيوبياويت قبلي لديكمكو قصرت حزبي مالتي نخلي عليلي معرخ اندز سمعو ولدو سمعو صدرو سمعو السابعلاتا سامر سمعتو حج أنا حدث قابهر يزفلطو هو أرئوا أقحؤوا أيكون كون دبلد له ويكا نو أيان أيكون كون دبلد له أنا سرحي مفرد أيكون كفرد أيكون I
have never judged أبي واتي ملو كافت دسول أونجر فريد كمزرابي جن نمنتاي أبز أمتي أيو زلهو ولا ون اسك نبلو let's assume زمحواتي ولا ون اسك تجاجيو حما معلت وعلو نبلو نقابلنا example اسكي أرآيا نبلو ولا تفانسي أرآيا أوصيو نتا جيجيكيا تبلو زلا هم أجبره أقحو نبرتو أوصيو أرآيا كتزاربوا اللي يقبأ حجي دحر شو أتعمل حق اندحر له شو ودي تزارب قال أي كيدا قمت كلا ولادة واي حجي حاسبة قوالا ساكسس في المسكونة سلسة channel لعلى فرق $1,000,000 تخطاتلتي أب إثيوبيا ككيدا كوندومينيوم في بلاسو غزاز بلو مالتيو اسو 3-4 مس غزات أب جرمنكم مس قبرت حجي ساكسس في المسكونة ديكم ودا أتقبر واي ولا ون كم أنت جبرسي نمن تحيزات تسأله قد قادا دي تخيل نقول خيت فلالي أختبر واي دحر شو عمد إذا كل فتنا نقول ختفاتحة قال بمس بلتا نمن تحج بزمت حتى سلازي أنا أريوا أيبلني سلازي نبركو أير أيانا أيبلني سلازي نبركو كن بتزفلت أن دحر كوينو حق أزربا اتفاني بتعمل مسرعات زلوي جن حنت فيديو لها النمالتي أبزي الرأي وائهم حدا جيزي سب ولا تأبايو طعم انتهونا بدقة أوشتو كتفلت أي تخلني سب بدقة أكتر كهون يخيلي جي يخيلي يزبل زلهو مهناتو كم تزبلكم سرحكم فيديو سلزلا مالتي وشتو يفلتوني قن ولا انت يا خمانسي قبو أوديو أدي كم زجيرا نعلم ملوك تنقر إزسني ولا نجنزب إلى مولوسكي ولا نجنزب إلى سي ما عرنا ولاتك حدار أفلا لي خزمت جنزب يوتيوب يخون جنزب تيك توك يخون أنا ندع معرخ ندي مخانوق فلت أي كلني مالسي نايس درخان أي ولادك كم زجير نيتاش مخطوطه نمنتاي مليونز يورو وبليونز دولار زي كون أي مثلاً بناي سدرخان تايش مجركا ندعي أي مكحني نبلو نجنزب نحدلياتو نبلو قال أيك أولا أنت جبرسي أوانا دي حج خطوطو ندق خطوطو أخي قبو أودي نمنتاي بوشتي زي تقبر ويس كونيلكا نقوالا ختفالا لي أعدليا ويس نفيوي حيزال حجس أدم حجسي أنت إلى تزاريباني راي لمو مسلكم دحري حج سمعي زخاني أدم حجسي نايفاني نبرتو رئياسني أزياني اشتليا جازا مزي كلوس شاور آتيون دات حاج أبخلو نفسوسني إتا نبرتو خمزيلة بتناي معجو قدا ترأوس أزياني اشتليا إلاس تزاريباتنتن أو أزنا برا محاز تادي أقل حسابومو أديخا تباهيلا وكما ديخا أخذ حسبة حماتكاس كما ديخا أخذ حسبة تباهيلاس بقدات كمزي لخطري إكا خلاسي وحده حجد أمو مني آمينو دا عند حماتهم مخيل كمزن دحر كوين كما وداتون كوك فرحيو مخنياتو سي كمولادا دا الله خطريوني روانبر ناب كمزيتات بعلقنا اندعي إزي نوري مالسي حد جيزي سني بتعمي حد أديتات بدك أنزقنا مس دك أن ويقالن ويودن زوادا درا نايدك أن هيوت كبالا شواز دليا نايدك أن حقوس عوت حدار زقنا أن بزحاتين سلدي نزارب اللي إنامبر حزبنا بوزح بخمز دساقة بزحدك أنستيو بدي إن دساقة بزحدك أتبعتيو بدي أمز الساقة علوي قل أين الزاربوا لنا مهنات هو اللي أدى خنبل كلنا أدى فقار أدى تعمتي أدى لواه أدى حالات يس ماجوريتي هو تنزبز حق أديتاتكم إنجن اللواه أكنز عينات أديتات سمتات مرزمات توكسيك زخونا قناعات زخونا أديتات مغنياتو بقبرون رئينا يوئينا إسان تدي تزاربوا لنيرا هوش مخنا نيرو حجن اساس اللي تزاربت له نحناون وصينا نزارب له سلازي احواتي كابزي انتاي نمهار
ተዛሪብናሲ እንታይ ኣምፀና እንድዩ ኩሉ ግዜ ኣደ ክበሃል ከሎ ከምቲ ንሕና ንሓስባ ኩልና እንዴታት ፈቃራት ከም ዘይኮና ዓወት ናይ ደቀን ከም ዘይደልያ እቲ ሳተን ቅድሚ ሕጂ ኣብ ህይወተን ዘይገበርኦ እስኻ ክትገብረለን ትናተን ሕሉፍ እስኻ ክትነብረለን ወይ ትናተን ትምኒት እስኻ ክትነብረለን ዝደልያ ብዙሓት ከም ዘለዋ ቀናኣት ከም ዘለዋ ተረዲእና ኣለና ምዚአን ዓይነት ሰባት ግን ብማዕዶ ኣው ከለኻ ሰላምታ ምቁራጽ ኣይኮንኩን ዝብዘልኹ ግን ከምዚአን ምስራኻ ኣው ከለኻ ብማዕዶ እንተ ዘይኮነ ግን እዚኣተን ሓዳር ዘግብራኻ ኣይኮነን ኣብ ህይወትካ መጺአን ኣሽንኳይዶ መጺአን ስኒ እስኻ ኸማን ሓንቲ መዓልቲ ኸይድካየን ከምዚታት ዝገብራ ስለ ዝኾና ኣው ከለኻ ብማዕዶ ጥራይን ዘልያ እዚ ኣብ ኣደድ ተሓፀረ ጥራይ ኣይኮነን ሓፍቲውን ወይ ከዓ የሕዋትውን ከምዚአን ዓይነት መርዘማት ቶክሲክ ከም ዘለዋ ብዙሓት ድሳቀያሉ ኣዋልዳ ኣለዋ ኣወዳት እውን ኣለዉ መሓዛውን ክትከውን ትኽእል እያ ሓውውን ክኸውን ይኽእል እዩ ዘመድ ወዲ ሓቦ ጓል ኣኮ ጓል ሓትነውን ክትከውን ትኽእል እያ ስለዚ ከምዚኦም ዓይነት መርዘማት ሰባት ገና ምስ ፈለጥናዮም ክንርሕቕ ይደለና ምኽንያቱ ብኔው ኮይኖም እዮም ዘረኻኽቡልካ ስለዚ እዞም ኣሕዋተይ ናታትክን ተመክሮኻ ወይ ናታትኩም ተመክሮ ከምዚ ዓይነት እንድሕር ኣጋጢምኩም ኮይኑ እንታይ ጌርክን መፍትሒ እንታይ ጌርክን ኣብ ከመይ ኩነታት ትረኸባ ኣብ ታሕቲ ፀሓፋለይኽን እዚኣ ንዓና መምሃሪት ክትኮነና ምኽንያቱ ኣነስ በይነዩ ከምዚ ንዓይ ኣጋጢሙኒ ኣነ ረኺበዮ ዘለኹስ እዋይ ጉድዩ በይነይ ንመን ክዛረበለየ ትብል እንድሕር ኮንኪ እንህልኹ ሃየ ሽኮሪና ጓለስ መራ እቲ ኣዝገበረቶ ኣነ መጺአ ተዛሪበዮ ኣለኹ ከምዚአን ዓይነት መርዘማት ቀናኣት ብውላደን ድቐንኣ ዓይነን ደምድ መልአን ክትወልዲ ደልያ ክዝምዲ ደልያ ኣብ ጽቡቕ ዓወት ክትበጽሒ ኣይደልያ እንታይ ደኣ ናታተን ግዝእቲ ናታተን ሰራሕተኛ ናታተን ገንዘብ ሰዳዲት ናታተን ኩሉ ክጥቀማልኪ ክምዝመዛኺ ዝደልያ ኣዴታት እውን ኣለዋ ኢቭን ቶም ኣወዳት እውን ኣቦታት ከምኡ ኣለውኹም ስለዚ ፀሓፉለይ ኣብ ታሕቲ ናይ ሎም መዓልቲ እዚኣ ነይራ ካብዚ ከምዚ የድሕነና ኣምላኽሲ ናይ መጨረሻ እዋን ኢና በፂሕና ዘለና ኣደ ከምዚ ክትገብር ርኢና ይንፈልጥ ኢና ናይ ሎም ኣዴታት ግን እንድዒ ንሕና ምጽባሕ ንግሆ እተን ኣዴታት ዘይኮና ኣዴታት ክንከውን ኢና እተን ኣዴታት ዘለኽን እውን ንነብስና ክንሓታ ኣለና ኣነኽ እንታይ ዓይነት ኣደ ኣነኽ ከመይ ዓይነት ኣደ ክኸውን እየ ድደሊ ንውላደይ ኢልና ክንሓስብ ኣለና ባህሊቴ ምሳኹም ፀናሕኩ ሽኮሪና ጓል ኣስመራ የቐኒለይ ብጣዕሚ እየ ዝፈትወኩም ብጣዕሚ እየ ዝፈትወክን Thank you ስጋብ ኣብ ዝመጽእ ዘሎ እዋን ንረኽብ ቻው ቻው ባይ ባይ